شو تفش كلتي عمري؟ لك تمام تمام اسمك ريان، تمام يا ريان. شكلتك انت ابن البواب الحرامي. شو؟ لك سيارة، لك سيارة، وانا انت نصابين. لك شو نصابين؟ لك شو امك نايمة؟ لك وين امك؟ طلعي من هي انت. هي مشعل. لك شو بتسرقي؟ يا ربي لك حمودة، لك مو نروح المول. كنت عم اتفرج بما انت تلبسوا. يعني انت هلا لابس وجاهز؟ ايه. طيب وليلوش ما لبست يا ترى؟ خلي كمان ليلوش هلا اكيد معناها جاهزة، كرمال نروح على المول قبل ما يسكر، لنروح على السانكو بارك. ما بعرف وينها. يا ربي ما انا بالغرفة هذيك، لك ما انا هون كمان، انا توقعت لاقيها هون. يا ويلة مني اذا كانت برا، تعالوا نروح نشوفها معناها. يا ويلة بجوز ما انا مجهزة حالها لسه، ونحن بدنا نروح من غير شيء راح الوقت. انا راح اشوفها، انت خليك عم تتفرج. تروح معي نشوفها؟ تمام قوم يلا نشوفها بس على السريع، بركي يا رب تكون لابسة وجاهزة مثلك. لك وين ليلوش؟ ليلوش للوشة ليلوش، لك طلع وين عم تلعب؟ تعال تعال هديك هي. ولا ليلوش، لك شو عم تعملي عندك؟ لك شو عم تلعبي؟ لك مو لنروح المول؟ ياي ولساتك بتياب البيت. لك لنروح المول ليش؟ لك شلون ما بتعرفي لنروح؟ عمري مو خبرتك، لساتك بثياب البيت. طيب مو مانك مجهزة حالك؟ طلع كيف لبسك شعرك، سلة تبدلي لبسك ولا تمشطي شعرك. لك لنروح عمري، لنروح على السانكو بارك على المول. من غير شي طلعي صارت الدنيا ليل. اذا تاخرنا شوي ترى ما بنروح. بدكم ايانا نضل بالبيت ما نروح؟ لا لا هلا يسكر. اي والله هلا يسكر. تعال انزلي يلا هذا، تعال انزلي بس على السريع، انزلي بدنا نجيب الهذا. يا ليلوش ياي بسم الله الرحمن، ولك شلون تفشكلتي عمري؟ بسم الله الرحمن، ياي داخت شوي شوي. تعي تعي، إيه لك شلون تفشكلتي؟ حتى ما في شيء، هي علقت اجرها بالحديدة. تعال حمود امسكها امسكها يا ربي، حمود امسكها، حط ايدها على كتفك، حط ايدها لك، ايدها ايدها حطها على كتفك، حطها شوي شوي. تعالي ليلوش تعي مشي. لك حمودة مو انت تحط ايدك، هي تحط ايدك، انت امسكها هيك. تعي يا شوي شوي. لك عمري لك شو طلعك بهالليل؟ قلنا لك لنروح جهزي حالك. تعي شلون تفشكلتي يا ربي؟ تعي بسرعة بسرعة، وقعت على راسك. تعي تعي يا ربي، تعي تعي بسرعة، تعي شوي ولا نروح. تعي تعي حمودة، حط لها مخدة حمودة، حط لها مخدة. لك استني حسن، حط لها مخدة. جيب مي، جيب مي خلينا نفوق. ايه قوم حمودة، جيب مي حمودة، جيب كاس مي بسرعة خلينا نفوقها يا ربي. منين اجتنا هالمشكلة هاي هلا؟ كيف وقعتي لك عمري؟ يلا بسرعة حمودة جيب مي عمري. كيف وقعت ما بعرف، فشكلت بالدرج. انا قلت لها جهزي حالها، ما انه قلت لها جهزي حالك والبسي لنروح على المول. بسرعة حمودة تعي يلا، هات حمودة هات بسرعة، هات. بسم الله الرحمن الرحيم. فائت عم تتفيق. خذ ودي الكاس لا تنكب، ودية ودية ليلوش. أمل قومي ليلوش. شو انتي وين بالبيت؟ شو وينك وين؟ قومي ليلوش. مانو بيتنا؟ شو مانو بيتك؟ ليلوش شلون مانو بيتك؟ مين؟ شو نحن مين حمودة؟ شو بصير مع هاي؟ شو نحن مين؟ انتو مين؟ لك شو نحن مين؟ انا ايمان وهاد حمودة وانتي امل. ما عندي حدا اسمه ايمان. شلون ما عندك حدا وانتي امل؟ انا ما اسمي امل، انا اسمي ريان. شو اسمه؟ ريان؟ ريان. ريان؟ ايه اسمك ريان؟ انا اسمي ريان، بعدين ليش عم تسالوني مين انتو؟ انتي اسمك ريان؟ انت اسمك امل يا مش اسمك ريان؟ ليلوش لك شو بصير معك؟ انا ما اسمي ليلوش، انا اسمي ريان. اسمك امل. امل ريان. شو ريان؟ انتو هاد مو بيتنا، اول مرة بحياتي شوفكم. يا ربي. شو بدكم مني؟ البنت ضيعت عقلها حمودة. انت امل وانا حمودة. هاي ايمان. انتو مين؟ انا ما عندي حدا يقلب اللي اسمه ايمان. لك شلون ما بتعرفين؟ لكن نحن، انا اختك الكبيرة وهذا اخوك الصغير. انا واحمد وعلي. مين هدول؟ شو مين هدول؟ عمري اخواتك. لك شلون وحيدة؟ يا البنت ضيعت عقلها. لك هدي هدي، لك انت اسمك امل ما بتتذكري؟ اسمي ما اسمي امل، بعد عني. لك لا تخافي منه، لك طلعي طلعي طلعي. مو هلا كنتي برا وكنا بدنا نروح على المول وقعتي. المول وانا ما اجيت عليكم، وانتم مين اصلا؟ إيه، امل امل لا تعملي، عم تعملي مقلب. شو مقالب؟ لك منين جبتي ريان؟ اصلا نحن بحياتنا ما نعرف حدا اسمه ريان. انتو؟ لك مين ريان؟ نحن بحياتنا ما نعرف حدا اسمه ريان. انا اسمي ليان. ليان. امل انا سكر المول. امل امل نروح على المول. امل لا تروحي امل. شو وين نطلعك؟ عمري ممكن تطلعي برا. حمودة حمودة تعال هون، تعال شوي، تعال تعال، خليكي جايين جايين. تمام رايحين نطلعك، خليكي جايين. حمودة طلع لك هي شكل الوقعة أثرت عليها، لك شكلها فاتت الذاكرة. والله ما بتتذكر، عم تقول إنه اسمها ريان، شلون هيك؟ يا ربي شكلها فقدت الذاكرة. ما عم نحكي شيء، ما عم نحكي شيء. لك تمام تمام اسمك ريان، تمام يا ريان، تمام تمام ريان، تمام تمام اسمك ريان، تمام تمام ريان، ريان انت اسمك ريان. مالك متذكرة مين هاد؟ لا مين هاد؟ أول مرة بحياتي. وأنا كمان أول مرة تشوفيني. لا تقرب خلص، لا منا مقربين عليكي، هدي يا ريان هدي. بتتذكري كنت عم تلعبي برا وكنا بدنا نروح السانكو، كيف مانك متذكرة؟ ما عندي متذكرة شيء، وبعدين طلعوني طلعوني بدي اروح لعند اهلي. حمودة حمودة الوقعة أثرت على عقلها والله. لا طلعوني أمل. تمام ليلو، اسمك ريان، ريان. لا صحيح ليلو، اسمك ريان، ريان ريان. الوقعة شكلها أثرت على عقلها. لا لا خلص ريان، اسمه ريان، تمام اسمك ريان، خلص ريان، ولا شيء عم نقول لك ريان. وي والله الوقعة أثرت عليها. لك وين لا تروحي؟ استني هلا لا تروحي، هلا هلا بتروحي. لك يا ربي انتوا نصابين. شو نصابين؟ امي عم تسألني هي واخواتي. شو امك واخواتك؟ نحن اهلك وامك واخواتك نحن. لا شو امك واخواتك يا ربي؟ لك شو نصابين؟ شلون يعني نصابين؟ طلعي تعال حمودة عود هون، عود طلعي طلعي علي منيح، طلعي علي، طلعي تصفني ما تتذكري، طلعي علي هسه، طلعي كيف عم تطلعي علي، طلعي. تذكرتك انت ابن البواب الحرامي. شو ابن البواب الحرامي؟ انت الحرامية. انت مين انتو؟ يا ربي شو حرامي؟ كيف يعني حرام حمود؟ حرامي انت الحرامي. لك حمودة لا تغلط علي. لك حمودة يا ربي انت ابن البواب الحرامي. شو ابن البواب الحرامي؟ لك اي بواب؟ اي بواب؟ بواب وحرام شو عم تحكي؟ حمودة حمودة هي فاقدة ذاكرة، لك لا تحكي معها، لا تحكي معها ولا شيء، ما عم نحكي شيء. فاقدة ذاكرة أمل، فاقدة ذاكرة، قصدي ريان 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 ريان. اسمي ريان. تمام اسمها ريان، ريان ريان ريان، اترك ريان. تعال حمودة تعال لك، تعال تعال جاي. شوفي ولا شيء، مو بدك تطلعي برا؟ بدي اروح على اهلي. تمام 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 رح نوديكي على اهلك، تمام بوديكي. تعال حمودة تعال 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 حمودة. لك حمودة هي ليش عم تحكي معك؟ لك هي شكلها فقدت الذاكرة والله، شكلها الوقعة أثرت عليها. اي والله. شلون نخليها هلا تتذكر؟ شفت قال شو تقول عنك؟ قال انت ابن شو؟ ابن البواب الحرامي. انت لا تعصب عمري، هي فاقدة الذاكرة. هي اسمها امل. عم بتقول انه اسمها ريان، لك نحن اصلا بحياتنا ما نعرف حدا اسمه ريان، منين جابت هالاسم؟ خايفة لا تروح تعمل فيه، تعمل بحال شيء. هلا بدنا نحاول نذكرها. شو رايك صحيح نفرجيها قناتكم على اليوتيوب بلكي تتذكر؟ فرجيها حالها، خلي بالك تتذكر، لانه شكلها مضيعة عقلها على الاخير، مو متذكرة اي شيء. بس منين جابت اسم ريان اساسا؟ يا جماعة نحن بحياتنا ما نعرف اي حدا اساسا اسمه ريان، لا ما عندنا قرايب او اي حدا اسمه ريان. منين جابت هالاسم؟ شفتوا بالفلوقات صحنا اسمه واحد ريان. قال شو؟ قال اسمه ريان. قوم هلا لا تروح تعمل بحالها شيء، قوم خلي نروح نشوفها، وبدنا نطلع طلع طلع، وبدنا نحاول نذكرها، بدنا نحاول نذكرها مين هي. تمام؟ اي والله. يلا معي قوم ركض. يا لك وين راحت؟ ليلوش وين راحت؟ يا وين راحت؟ نحن كنا بالغرفة هذيك ما في حدا. يا خايف تكون راحت برا وانا متذكرة شيء. والله بدي اتحرك اتركي اتركي مشي. يا الباب مفتوح والله ما طلع. يا شيء معناها انها طلعت حمودة. هاي معناها ليلوش طلعت. ليلوش لا لا تسمعك. لك وين راحت؟ ياي ما انا هونيك مكان ما وقعت. وين؟ ليلوش ريان ياي راحت تركض روح جيبها. ياي شارك سيارات. لك سيارات، لك سيارات، ياي لك سيارات، لك رجعت روح لك جيبها. لك تعال لهون ليلوش. ياي فقدت يا جماعة، ضيعت عقلها، فقدت الذاكرة على الأخير. لك ليلوش، لك هدي وين رايحة؟ ريان لك نحن بالشارع. ريان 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 وين رايحة؟ لك وين تروحي؟ اتركها حمودة، حمودة اتركي اتركها. لك وين أهلك؟ وين أهلك؟ بتعرفي وينهم؟ مين أنت؟ أنا أول مرة بحياتي أشوفكم أصلا. لك شلون لك وين أهلك؟ لك وين أهلك؟ لك تعي وين رايحة؟ لك حمودة لا تمسكها. لك ريان، لك اسمها ريان ولا اسمها ريان؟ لك لا تصيحي بعد بس بعدين سيارة. ريان ريان لك مشان الله، لك شو أهلك؟ بقول لك حمودة لا تمسكها. لك شو أهلك؟ لك شو نصابين عمري؟ أنا إيمان، على ماما. أنا إيمان. وين ماما؟ شلون ماما هونيك؟ هي قال تقول ماما هونيك. يا ربي لك نحن أهلك. ليلو ريان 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 عفوا آسف خربطت. ريان لك لك لا توقعي من هون، لك توقعي، لك توقعي، لك شو أمك نايمة؟ لك وين أمك؟ قال أمها نايمة. لك ريان، لك نحن اهلك. انت مالك يعني، انت نصابين. شو نصابين يا ربي؟ نحن نصابين. لك حمودي، حمودي خلص، حمودي خلص خلص، حمودي تعال لك تمام okay دوري على امك. لك حمودي شو تقلي بالمقالب؟ لك بو هي فقدت الذاكرة، لك فقدت الذاكرة تروح تعمل بحالها شيء، لا تقلي مقالب. حمودي مبينة فقد الذاكرة، فقد الذاكرة. لك شو توعي، لك توعي، لك ريان، لك امك هون شو عم تعمل لك هون؟ خرابة ما في حدا. لك تعي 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 عمري، نوصلك على اهلك ونوديك على اهلك. ايه تمام رح نوديك على اهلك، بس هدي لا تصرخي. انت اسمك ريان، okay اسمك ريان، ما بتعرفينا تمام، انت ما بتعرفينا تمام، اسمك ريان. تعي بدنا نفرجيك شغله. تعي تمام ماني لابسك، تعي لك تعي لك وين لك تعي بس لنفرجيك شغله. لك هون وسخ يا ربي، لك تعي لك وسخ، طلعي طلعي هديك امك، تعي تعي تعي، لا لا امك هونيك، تعي شوفيها، تعي تعي لك يا ربي، لك هون ما في شيء عمري خرابه. لك تعي شوفيها حمودة، حمودة بعد تعي تعي نحن رايحين، تعي شوفي امك عم تنادي لك هون، عم تنادي لك تعي، عم تنادي ريان، عم تقول ريان ريان، انت مو اسمك ريان؟ تعي شوفيها تمام، عم تستناكي بالبيت، تعي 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 معي بس، تعي معي تعي. لك شو هي؟ لك وسخ، لك وسخ، لك وسخ، لك وسخ. هي لأمي. تمام لأمك اشتري لك واحدة جديدة. لك هي وسخ، طلعي يا لك طلعي فيها وسخ، كبية كبية فيها وسخ، فيها وسخ. تعي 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 امك بالبيت، تعي تعي امك بالبيت. لا لا بالبيت، لا لا بالبيت. تمام تعي تمام ريان، تعي تعي بالبيت امك، تعي حمودة اسكت. تعي امك عم تستناكي بالبيت، تعي شوفيها. تاخذيني على امي؟ ايه على امك، تعي شوفي امك، تعي شوفي امك. وينها؟ تعالي هي طلعي. بتعرفي هاد؟ بتعرفي مين هاد؟ بتعرفيه؟ احمد اخوك الصغير. هاد اخوه كمان ابن البواب الحرامي. شو ابن البواب؟ شو ابن البواب؟ لك هدول اخواتك. لا تحكي حرامية. لك بتوعك لا تقلي حرامية يا احمد. لا لك حمودة، لك قلنا لك فقد الذاكرة، شلون تتفشى حمودة؟ شلون تتفشى هيك؟ احمد عمري ليش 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 فاقد الذاكرة، لا تقربوا عليها تمام؟ طلع يا راحت. بدنا نحاول نخليها تتذكركم. تعالوا ناخذها على البيت، اسمع تعالوا بس نضحك عليها، ناخذها على البيت ونفرجيها القناة اليوتيوب بلكي تتذكركم تمام؟ تعالوا هلا نحاول ناخذها. تعي يا ريان، ليلوش لك هلا توعي ليلوش. تمام اسمك ريان، يا لميت على الناس. ريان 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 ريان، امك لك، امك لك، امك بالبيت، امك بالبيت. تعي تعي امك بالبيت، تعي تمام. لا اسمك احمد، اسمه ريان، اسمه ريان، شو اسمه؟ ريان. ها حبقول اسمك ريان. تعي امك عم تنادي لك، تعي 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 خلص تمام تمام بس تعي خلص هدي تمام بس مشي تمام. نحن ناس غريبة. امك امك حمودة، انا بصير اخت حدا. تمام مالك اخت حدا، تعالي امك امك بالبيت، امك بالبيت، تعي تعي بالبيت عم تستناك امك. هون هون البيت، تعي امك هون هون. بس هون مو بيت. إيه تمام بس امك جوا، امك جوا، تعي شوفيها، تعي يلا تعي تخلي تخلي امك امك بالغرفة الثانية. رح نادي لها. عدي عدي لك احمد. لا ما اسمني اسمك، اسمك هدي، اسمك امل مثل ما قلت انت، انت اسمك امل، انت انت امل تمام اسمك ريان تمام. لا احمد لك خلص عمري اسمك ريان. عدي ريان بالغرفة الثانية، رح نادي لها. عدي ريان، رح نادي لها، عدي بس انادي لها. تمام تعال تمام تمام خليكي، انا راح انادي لها. تمام خليكي هون، تمام راح انادي لامك واجي، خليكي عندي. طلعي ريان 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 ريان، لن بس نفرجيكي شغله. طلعي اقعد حمودة، طلعي شوفي بتعرفي هدول. طلعي هي انت، مين هي؟ عدي حمودة امسكي الجوال. طلعي هي انت، طلعي تذكري هاي وقت عملنا فيكي مقلب انه محمد مريض. انا حلوة. شو مش دقيقة دقيقة استني، شو ما تسكري حالك دقيقة. امسكي الجوال هون دقيقة فرجيكي. طلعي شوفي الشورتات، طلعي هي وقت رحتي تشتري شنطة مدرسة. طلعي هي انت، هي بشعة انا حلوة. شلون بشعة؟ هي انت لك طلعي كثير حلوة. هي طلعتي لك طلعي كثير حلوة. طلعي بشعة. مين هدول؟ طلعي هاي انت وحمودة واحمد وقت عم تكبوا اوراق الشجر. لك وقت عم تكبوا اوراق الشجر. ايمت؟ انا بعمري ما رحت رحنا على الحديقة. على هيك حديقة. شلون بعمرك ما رحتي؟ طلعي طلعي محلاكي، طلعي محلاكي، طلعي محلاكي هون. طلعي شايفة؟ شايفة محلاكي هون؟ طلعي. لا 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 اعمل اسمها ريان. تمام اسمك ليلوش؟ قالت اسمها ليلوش. والله قالت ليلوش. انت قلتي ليلوش، والله قالت ليلوش. تمام ريان اسمك ريان. طلعي هون وقت عملتوا السباق، طلعي. سكري. سوينا صلبان. طلعي هات حمودة. طلعي انت بنتي، طلعي محلاكي. طلعي انت. بشعة انا حلوة. شلونك حلوة؟ بدي اشوف حالي. بدي مرة اشوف حالها. هاي وقت حمودة هون طلع حرامي. طلعي. مين حمودة؟ طلعي لك هي انت طلعي. هاي مو انا، هي بشعة. شو بشعة؟ شو بشعة؟ ما هناك بشعة خلص يا حمودة، خلص وقفوه وقفوه. انت واحمد. تمام تمام، راح اجيب لك مراية، خلص استني، راح اجيب لك مراية. خدي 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 ريان، خدي هي المراية، خدي خدي شوفي حالك. لك ليش عم تصرخي؟ شو مين هي انت؟ هي بشعة. لك شو بشعة انت؟ طلعي محلاكي عمري. كثير حلو. احمد لك بعدوا عنا مشان الله، بعدوا عنا، خلص لا تلمسوا. احمد بعد، لك شو بعدوا، لك شو بشعة هي انت؟ لك طلعي محلاكي، ارجعي طلعي منيح، طلعي والله كثير حلوة طالعة. هاي بشعة. لك انت شلون بشعة؟ هاي ماني انا. لا هاي انت طلعي، ما تذكرتي حالك؟ طلعي على السوا، ما تذكرتي؟ طلعي. مين هاي بعد؟ لك شو مين هاي؟ لك هي انت يا ربي. هاي ماني انا. لك انت يا ربي. نصابين رجعوني. لك حاجة تقول نصابين مشان الله، شو نصابين؟ لكن لا. قلت البواب الحرامي بعد عني. البواب الحرامي. يا ربي حلو. عندك ابوك حرامي. لك شو ابوك حرامي؟ انت شو عم تحكي؟ لك هاد ما ابن البواب، لك اي بواب مشان الله. ليش هيك عم تحكي معنا خلوق؟ ليش هيك عم تحكي معه؟ عم بحكي الحقيقة. اي حقيقة؟ ودوني لعند اهلي. لك ليلوش بكفي مشان الله. ريان بكفي، خلص بكفي مشان الله. ريان. تمام اسمك ريان، خلص ريان بكفي. منين جبتي ابن البواب مشان الله؟ يا ربي ما انا حرامي، انت ساعات شايفينك من لك شو جعلك؟ لا تتخانقوا لا تتضاربوا، لك مشان الله، لك خلص ريان يا ربي يا ربي. حمودة خلص بكفي مشان الله بكفي. انا مين انتوا؟ اول مرة بحياتي اشوفكم. تمام خلص اول مرة بحياتي نشوفك. رح تعال حمودة، تعال شوي، تعال شوي، تعال تعال تعال. وين ما اخذتي؟ رايحين ننادي لامك ونجي، تمام؟ بدي نروح. ايه هو بدي انادي لامك، انادي لامك واجي. بدي اروح معكم. لا انا انادي لها واجي، انت خليكي هون، خليكي هون، انا بنادي لها واجي، خليكي ننادي لها ونجي ما نطول. لك حمودة مشان الله بكفي تحكي معها هيك، لك هي لك فعندي الذاكرة، عمري ما تتذكر اي شيء، اي ضربة اي صدمة ممكن تعمل لها شيء، فانت بكفي تتخانق معها، هي مو عارفة انا شو عم تحكي، فخلص. اكيد الضربة نسيت. ايه هو وقعت فقدت الذاكرة، ما عاد تتذكر اي شيء، فانت لا تضلي تذاكرها وهيك وتدقرها، خلص اتركها منها. شو؟ نروح عليها خاف هلا تطلع. ايه والله ترجع تطلع. شو بدنا نعمل هلا؟ انا مرة قريت على النت انه يلي وقع على راسه وفقد الذاكرة، يعني يلي فقد الذاكرة لازم نعطيه ضربة ثانية مشان بلكي يتذكر. شو رايك هلا تقوم بالمخدة وتضربها على راسها مشان تتذكر؟ تمام؟ بلكي تحاول تتذكر اذا ضربتها، بلكي اذا ضربتها على راسها يا رب تكون تذكرت. قوم هلا على راسها تاخذ مخدة، بلكي تكون قاعدة بدون ما تنتبه، تجي من وراها. ايمين تمام، بس تجي من وراها وهيك على راسه وتعطيها خبطة، بلكي يا رب تكون تتذكر بسبب هالخبطة. انت اللي هي انا. تمام، انت من وراها وخبطة، سألت لك ليش؟ لا بنحاول نخليكي تتذكري، تمام؟ بس الله يوفقك لا تتعالق معها، تمام؟ قوم ركض، قوم تعي معي، يلا يلا بسرعة. تعال يا لك يا ربي لك لك ليلوش هاي شنطايته، شو شنطايته؟ يا رب اسفة نسيت. ريان ريان لك شنطايته، لك ليش عم تنكتي؟ لك هدول لا محمد، لك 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 شو لا لك لك انت يا رب، لك هدول، لك ياي ليش نكتي له اياهم؟ عيفوني. لك شو عيفوني؟ لك هي الشنطاية، خذ شنطتك محمد، خذها خذها، خذ شنطتك، طبعها يا ربي. لك طلعي، لك هي زرقاء تبعت اولاد عليها سبايدر مان من لون، لك لا تنكتيها، لك لا يا رب، لك بعدين طلعي هذا في حمودة. وانا اسمي ايه ايه انت اسمك ريان في وين حمودة؟ لك تمام، ليش عم تنكتيها؟ يا ربي منك. لك لك دقيقة، انت ما تذكرتي؟ لك ضربك مشان لك لا تتعالوا. حمودة شو حكيت معك؟ لك خلص ريان خلص. حمودة شو حكيت معك؟ ضربتك خفيفة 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 قوية. خلص خلص انكتي على كيفك، خلص تعي. ليش عم تنكتي الشنتين مشان الله ليش؟ يا بلكي تكون تذكرت. ما لا ما ما دخلت، ما دخلت. تذكرت؟ لك عم تقول لك محمد تذكرتي؟ لك شو يا غالي ما تذكرتي؟ شو اتذكر؟ لك تذكري انه نحن اهلك وانه اسمك امل. حمودة خلص خلص. على الفاضي. حموده مو قلت لك لا تضربه عمري. خلص خلص غبي، هو غبي، خلص خلص هو غبي خلص. تعالوا خلص. يا شو عملت يا ربي. طلعي طلعي ويني انا لافه؟ وين انا؟ هي مو بس فقد الذاكرة، هي تعالى كمان. بدي ماما. شو بدك ماما؟ لمن حمودي لمن، انا لمعك عمري. بدي ماما. هلا هلا ناخذك على ماما. يا ربي عارفة ماما شو ماما. تمام ريان هلا ناخذك على امك خلص. هلا صرنا ساعة لما كانوا ساعة بتكذب. محمد اجتني فكرة والله ما في غير هالحل. احسن شيء ندق على الدكتور يجي يشوفه، يعطيه ابرة، يعطيه ابرة. هات الجوال ندق على الدكتور، قوم جيبه. دقيقة. شو داير ندق على الدكتور؟ وين ندق على الدكتور؟ انا ما فقدت شكله. شو؟ انت محمد وانت ايمان وانا ليلوش. شو؟ شو بعمل فيكم مقلب. شو مقلب؟ يعني هلا انت مانك فاقدة الذاكرة؟ ايه؟ مانك فاقدة الذاكرة؟ ايه؟ ومتذكرة كل شيء؟ ايه؟ ويلا عم تعملي مقلب؟ ايه؟ شو المقلب؟ شلون هيك؟ عادي. شو عادي؟ شو؟ بس انتوا تعملوا فيني مقلب انه رحتوا على المشفى وهيك. هلا شو بس انتوا تعملوا فيني مقلب؟ شو بس محمد قامت بطنه توجعه واخذته على هو بس هالمقلب هاد. لا هو هذا لا عملنا بس. انا مش هالمقلب. والله شو بس هالمقلب، خوفتينا عليكي وخربتي روحة المول. كرمال تعملي مقلب؟ خليتوني ابكي. شو معناها كرمال هيك قلتي ليلوش وامل مرتي لانه خربطتي. ولا قلت امل. ايه وقلتي ليلوش كمان. هلا صاروا غاليين عليكي. والله حمودي قال لي انه ليكون هذا كله كله كان مقلب. حمودي والله قال لي انه مقلب. لك لا ترى حمودي خلص، حمودي كذا صار عمري خلص. لا احمد احمد بعد عمري اتركوه. ليش ليش هيك عامله خوفتيني عليك؟ لك ليلوش لك خلص لا تضربي هيك ليلوش والله جن عن جد خلص حمودي خلص لا تضربه. مقلب ايه؟ يا ربي بس والله انتوا تعملوا فيني يعني هذا البواب وحرامي مدري شو. شلون تقولي عن حمودي حرامي وابن البواب؟ بس على قليلة. شو سكري؟ شو مقلب. ايه انت وامل. ايه ايه. وهلا ليش عم تردوا يعني؟ والله حمودي نحن خسرنا. تتذكر بهداك الفيديو يلي انت صرت فيه مردان باخر الفيديو ان انت قلت ايه كثير رح تقدري، قلت عن ليلوش انه ما رح تقدر تعمل فيني مقلب، بس والله انا صدقت لانه وقعت على راسي. انا ما بكذب شيء والله، والله عن جد انا صدقت عن جد لانه وقعت على راسك هيك الشيء. احسن مني ما افهم بالحقيقة. انت كذابة انت. هلا صار متفق علينا. يعني البواب وهيك. ليش تقولي عنا حمودي بواب؟ من وين جابت هالكلام؟ والله ما بعرف. اخ يا ربي منك ليش والله خوفتينا عليكي وطلعتي برا وصرتي تقولي عنا نصابين. الله يسامحك بس، الله يسامحك بس والله خوفتينا. ايه صحيح تذكرت اتفقت عليكم برا. قلت عملوا فيه مقلب. برا اتفقت، برا اتفقت علينا مو؟ والله ببالي فكرة. يا الفكرة شو؟ لا هي أحسن شيء إني أعمل بإيمان ومحمد مقلب إنه هي إنه على أساس طبيت من الثلج وفقدت الساكلة وأعمل إنه ما بعرفهم شيء، وبعدين هي لنروح على المول. بس هي مقلب أحسن من المول. يا رب هلا يلا رح ألعب، لما تجي حأعمل حالي طبيت وفقدت الساكلة. يا رب تنجح، متأكدة رح تنجح. يعني خططتي لكل شيء لما كنتي برا؟ خططت لكل شيء والله. لا شاطر ما شاء الله عليكي، والله خوفتينا عليكي. وأحمد كان معك؟ لا ما كان معك؟ عجيبة ما ضميتي معك. بس ليش جيت والله لا تحلوك هيك مقالب، والله خوفتينا، قلبي كان رح يوقف عليك يعني والله كثير خفنا، كنت رح اجيب الدكتور. لما عملتوا فيني مقلب كثير خفتوا. عاد نحن هو مرة عمري انت عتبتي عنا. يلا خلص، يلا خلص هلا الحمد لله انتهت القصة على خير، والحمد لله انه طلع مقلب مو عن جد. وبس اكتبوا لي شو؟ انا رحت على المشفى بيجي الحقيقي. ايه تمام. لا صدقنا. ايه ايه قالت اسمها ريان، منين جابت اسم ريان والله ما بعرف. هلا اسمعوا، إيه اكتبوا لي تحت بالتعليقات اذا مقلب ليلوش نجح ولا فشل، واذا انتم صدقتوا انه مقلب ولا فكرتوه عن جد. ولا اذا هلا عم تتابعونا ما تنسوا تحطوا like. شو؟ لا تنسوا قناتنا. ايه لا تنسوا القناة الجديدة رابطة بصندوق الوصف. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. كثير بنحبكم، bye.